هلا شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد ونتائج جديدة شباب. واليوم راح استلم النتيجة، ادعولي ان شاء الله اطلع اول عالصف، ادعولي ان شاء الله. هلا شباب. اليوم راح استلم النتيجة، ادعولي ادعولي. واذا مستلمين النتيجة، انتو كتبوا لنا بالتعليقات ايش قد ماخذين، راسبين، ناجحين، يلا. أنا أتوقع راسب أستاذ محمد. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد شباب. طبعا اسفين لان تاخرنا عليكم، بس ان شاء الله نرجع اقوى من قبل، ننشر فيديوهات شباب. بس الاستاذ ما انطاني الشهادة، واني كلش فرحت من انطاني الشهادة. تلقوا وياي صورة شباب. هسه انا اول على الصف، ان شاء الله ان شاء الله النجاح للجميع.